السلام عليكم البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اللي كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتخرجوا منه بشي استفاده. في اول فيديو البنات غنبغي نشكركم كاملين كاملين البنات اللي دعاو مع الخالة ديالي بالشفاء العاجل، وكنتمنى ان شاء الله دعواتكم تكون تقبلات بان خالتي ولات شوية، كنطمئنكم عليها الحمد لله شوية، يا ربي تشافيها وتعافيها وتخليها لينا يا ربي. وشكرا لكم بزاف البنات من القلب، كنشكركم بزاف بزاف. اول حاجة البنات غادي ندير معكم واحد التحلية اللي غادي تكون مذاق ديال الكوك والكاطو اللي هو spéculoos. تقدروا ديروا اي كاطو نتوما بغيتو. المهم هنا البنات خديت واحد الكمية ديال الكوك، تقريبا واحد الكاس ديال noix الكوك. المهم الكوك حمرته، درته غير فوق البوطه تحمر واحد شوية. وخديت هنايا واحد الباكيه ديال 200 غرام ديال ال gâteau spéculoos اللي درتو هكا تطحن في ال Thermomix، تقدروا ديروه غير في ال hachoir صافي. وغادي نديرو هكا في واحد الكويسات اللي غادي يكونوا تحلية اللي غنديها معايا لواحد الصديقة ديالي اللي غادي عندها ان شاء الله. غادي نديكم معايا في هذا الفيديو هكا تشاركوا معايا الاجواء اللي كبرات بينا وفرحات بينا ان شاء الله. دوزنا واحد العشية زوينة زوينة البنات. المهم قبل ما يفوتني هكا اللقطات، هنا غادي ندير الكريمة. المهم غادي ندربها انا في ال Thermomix، تقدروا تضربوها غير بالطراب الكهربائي. المهم هنا خديت انا واحد العلبة، جوج العلب ديال الكريمة ديال الطبخ، كريمة اللي كتكون هكا ديال الخفق. خديت تقريبا هنايا عندي 400 مليلتر اللي زدت عليهم هنايا واحد 3 حتى 4 ديال المعالق ديال السكر وشوية ديال السكر vanillé. وغادي نحاول انني نطربهم مزيان مزيان. المهم اللي ما كتواجدش عنده هاد الكريمة ديال الخفق ياخذ غير la crème chantilly، يزيدها هكا مع الحليب اللي كيكون بارد ويزيد عليها الماسكاربون. الا ما كانش عندكم ماسكاربون ديروا الجبلي ولا ديروا اي فرماج هكا ديال الدهن. المهم انا طربتها شوية وزدت عليها هنا واحد العلبة ديال الماسكاربون حتى طلعت مزيان وشدت راسها كما كيبان لكم. انا هنايا هاد التحلية هذه غنديها لعند الصديقة ديالي. المهم من بعد غادي نعرفكم بها. هكا درت واحد الكويسات، قلت كتعرفوا ما نقدوش نمشيو بيدينا خاوي، نديو هكا شي حاجة معايا. درت هاد التحلية هذه اللي جات زوينة. المهم اول حاجة خديت الكريمة درتها في الجيب الحلواني. المهم اللي كنت فايت ليا مشاركة معاكم، كنت خديته من اكسيون، صدق زوينة البنات بزاف. المهم هنا خديت البسكوي ديالي غادي نديرو هكا في هاد les verrines. نعمر القياس، انا غادي ندير طبقه ديال البسكوي وغادي ندير الكريمة، ومن بعد غادي نحاول انني نزينها. البنات الكريمة راه كتجي غزاله غزاله هاد الطريقة اللي كنديرو، بالاخص هاد الكريمة اللي كتكون فيها 30 كيكون فيها 30 من الدهن كتكون زوينة. المهم انا كنحاول انني نعمرهم. نتوما بغيتو البنات تسقيو الكاطو ديالكم هكا البسكوي غتسقيوه هكا بشوية ديال، ديروا غير الماء وال sirop ولا ديروا الماء ونسكافيه. المهم انا حيت درتهم وخليتهم من الصباح حتى العشية راه هذاك البسكوي رطاب ولا رطب وجا زوين. المهم غادي نعمر هكا les verrines ديالي بهاد الكريمة كما كيبان لكم، وغادي نديهم ومن بعد غنوريكم التقديم وكيفاش غادي نصايبهم وكيفاش غيجيو شي حاجة زوينة هكا تدخلوها في يديكم وديوها معاكم. هكا كنبدلو شوية على هكا ديري كيكة ولا ديري كاطو ولا شي حاجة تحلية اللي جات زوينة وعجبت الناس. المهم انا هنايا منين عمرت كاع les verrines خديت نفس البسكوي ديال لوتوس هكا. المهم تاخذوا نتوما اي حاجة عندكم، ماشي بالضروري تاخذوها هكا. انا كناخذ كل وحده وكنقسمها على جوج وكنحاول انني نزين بها هكا les verrines ديالي كما كيبان لكم. راه الفيديو موضح نفسه وراني مشاركاهم معكم شحال من مرة. انا هادو عندي معتمدين. المهم انا خديت شوية ديال البسكوي حتى هو فرتتو وهكا رشيته من الفوق، كيعطيه واحد المنظر زوين. تقدروا البنات تاخذوا هذيك الكريمة اللوتوس تسخنوها هكا شوية في ال micro-ondes وتحاولوا تزينوا بها. انا خليته هكا simple وجا شي حاجة زوينة زوينة البنات، والكريمه بنينه بنينه وعجبت الدور، عجبت الناس اللي ديت عليهم. المهم البنات كيكون هذا هو الشكل. هنا تقريبا انا درت واحد الكمية لا باس بها، فضلت انا نقدمهم في هاد البلاطو هذا ديال اكسيون. المهم ال verrines شوفوا البنات كيفاش كيجيو عن قرب، كيجيو شي حاجة فنه فنه. صافي هنا انا درتهم في هاد l'étagère هادي اللي كنت فايت ليا واخداها من اكسيون، اللي جات التقديم فيها زوين زوين البنات، جات شي حاجة زوينة. المهم انا هنايا من بعد غادي نحاول انا غادي نقرب المشي، غادي نحاول انني نغطيها بهاد البلاستيك هذا اللي كنغطيو به هكا les gâteaux ولا les cakes design ولا، المهم راه معروف هذا، كناخذو من اكسيو حتى هو ما كيخطانيش، دائما كيكون عندي، وكيكون هذا هو الشكل ديالها البنات. المهم تقدروا تزينوها، تزيدوها وريدات، تزيدوها شي حاجة اللي بغيتو. المهم انا ما هزتش ليا، هزت ليا تقريبا 20 واللي بقى غادي نديه à part. المهم هنايا مشيت عند حفيظة اللي كنقول ليها من هذا الفيديو شكرا شكرا بزاف. وهنايا كاينه الاخت الباتول اللي تبارك الله ما شاء الله عليها، هي اللي تكلفات ليها ب les salades، المهم بالغوبه كاملة. راه هذه هي خدمتها البنات، كتاخذ les commandes وكدير هكا في العراس في المناسبات، كتكلف لكم بكل شيء، كدير هكا les entrées les هكا les هاد les nems، كدير اي حاجة اي حاجة. المهم نتوما كتقولوا لها شنو بغيتو ولا هي كتقترح عليكم، عندها اقتراحات زوينة وكتصايب لكم من ال plat، من l'entrée، من ال dessert، من verrines، من كل شيء البنات ما شاء الله عليها. داكشي كان في المستوى وكان زوين زوين البنات، التقديم اللي كان بسيط وفي نفس الوقت زوين وبنين البنات. هاد les nems هادو جاو فنين فنين، وكانت la salade اللي كانت ما شاء الله الخضرة مصوتيه مقومه بنينه على حقها وطريقها. المهم هنا كانت معاه الاخت سناء اللي حتى هي كنقول لها شكرا من هذا الفيديو، وكانت معاهم واحد الاخت اخرى ما عقلتش على الاسم ديالها، كنشكرهم هنايا. المهم كانت شلاضه زوينة زوينة بزاف وكبرات بالاخت حفيظة، وحفيظه حتى هي تبارك الله عليها دوزنا معاها واحد العشية زوينة زوينة، الله يحفظ ليها وليداتها ويخليهم ليها، فرحات بوليدها ويا ربي يخليه ليها تشوفو كما بغات يا ربي وتفرح به وبوليداتو. المهم هنا الاخت الباتول كتزين هي والاخت سناء هكا les salades اللي جاو فنين البنات، شي حاجة اللي زوينة زوينة، وبالاخص المذاق والبنه يا سلام البنات. المهم كنصحكم البنات اللي عندها شي حفلة ولا عندها شي événement ولا عندها شي عراضه ولا عندها شي حاجة. سلام على رسول الله، الى جا سيدنا محمد، الله معاه جال علي. الله يبارك فيك ويطول عمرك. يا البنات كما قلت لكم غير اتصلوا بها، راها كدير لكم كلشي الغوبه، من l'entrée من ال dessert من كلشي كما قلت لكم. اللي مهتمة وبغات النمرة ديال الاخت الباتول تخليها ليا في les commentaires وان شاء الله نخليها لكم. وهنا متاكدة انكم ما غتندموش الا زعما commandيتو من عندها، راه كتكلف بكل شيء البنات. وهنايا البنات كانت عاوتاني دارت زعلوك اللي بالدنجال اللي جا فن فن، شي حاجة غزاله بحال مصايباها بيديك، وشلاضه اللي كانت عبارة على الفلفله ومطيشه، شي حاجة اللي زوينة زوينة البنات. المهم كانت غوبه هكا اللي شي حاجة اللي زوينة زوينة بحال دايرها بيديكم. ودارت هنا اللحم اللي طايب على حقه وطريقه. المهم غادي تشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو. المهم البنات قلت نتقاسم معكم هكا البنات اللي يكونوا مهتمين، كتعرفوا بعض الخطرات كيكونوا عندنا ضياف، كتكون عندنا عراضه مناسبة، وكان الله يحسن العوان كنكونوا خدامين وكنبغيو شي حاجة اللي كتكون هكا مصايبه على اليد، وشي حاجة بحال انت اللي مصايباها. وهنايا البنات من شهيتكم في هاد التفصيل ديال هاد اللحيمات هادو، جاو فنين فنين فنين، شي حاجة بنينه وشي حاجة زوينة. وهكا حتى ال dessert كتصايبوا لكم وتقدروا لكم وتجيب لكم كلشي حتى لعندكم مصايب مقاد اش بغيتو البنات. انا جبت لكم une bonne adresse اللي ان شاء الله ما غتندموش عليها وغتشكروني عليها بزاف بزاف. المهم اللي مهتمة تخلي ليا هكا commentaire وانا غادي نخلي لكم النمره. وحتى هاد les verrines هادو ماشي هما اللي درت انا، دارتهم هي اللي جاو زوينين زوينين البنات، شي حاجة اللي فنه واحد، وفيهم هكا les fruits مقطعين من الداخل، شي حاجة زوينة البنات. المهم انا شكرت لكم الاخت الباتو لان واكله وضايقه الماكلة ديالها داكشي، يا سلام البنات. المهم هنايا البنات هادو هما les verrines دياولي اللي جاو زوينين زوينين. هكا فكرة بحال تكونوا معروضين وكتقولي شنو غادي ندي، تقدري توجدي بحال هكا هاد الكويسات وتديهم، تقدري انت تبدعي فيهم، ديري les fruits، ديري اي حاجة كتبغيها. المهم كنعطيو افكار لبعضياتنا، هذا هو المغزى البنات من الفيديوهات. المهم التقديم اللي جا زوين زوين بزاف، والاهم من هادشي كله كانت عشية غزاله غزاله غزاله. كنعاود نشكر الاخت حفيظة وكنقول لها شكرا، الله يحفظك ويحفظ لك وليداتك وتبارك الله عليكم. وهاد الاخت حفيظة راها جزائرية خاوه خاوه كما كنقولوا، ما عندناش مشكل. المهم البنات هنا ما كرهتش نخلي لكم الصوت والاجواء وكل شيء تشوفوا معايا، ولكن الله غالب اليوتيوب ما كيقبلش لينا الموسيقى اللي كنكونوا دايرين. كنتمنى البنات هكا نكون تقاسمت معكم شي حاجة اللي غتفيدكم. وهنا البنات من بعد هكا ما نشطنا وضحكنا وفوجنا، جات وقت اتاي وهكا بلاطو اللي متنوع تبارك الله ديال الحلوة حتى هو. المهم البنات كما قلت لكم اللي بغيتو عشية ولا عراضه من الاول حتى الاخر غنخلي جبت لكم une bonne adresse الاخت الباتول، هادشي اللي تسالوني البنات. المهم كانت عشية زوينة، دوزنا وقيت زوين اللي داز فوقته. ومهم كانوا حويجات زوينين، كانوا مملحات، كانوا راه تكلف لكم كلشي البنات. وهنايا صديقه اخرى اللي جابت مملحات اللي فنين فنين البنات، شي حاجة اللي زوينة. المهم دوزنا وقيت زوين. وهنايا البنات جات وقت اتاي كما كتعرفوا ضروري ما يكونوا هكا حليوات، يكونوا هكا فواكه اللي كتكون هكا جافة. المهم اي حاجة تقدروا تحطوها لضيوفكم وتكبروا بهم كما كبرت بينا الاخت حفيظة. المهم هنايا البنات كان تقديم زوين تبارك الله عليك، كلشي كان زوين، كلشي كان في المستوى. المهم هو اننا دوزنا وقيت زوين، وضروري يكون اتاي حاضر واجد معنا. هنايا كانت جليسه زوينة مع الحباب اللي كنا شحال هادي ما شفناهمش، البنات اللي واحد المدة طويلة اللي ما تشوفناش، ودوزنا وقت زوين. قلت علاش لا ما نشاركش معكم هكا، تقدروا تستافدوا من هذا الفيديو ولا تخرجوا منه غير بشي حاجة اللي تكون هكا بسيطة اللي تقدر تنفعكم. وهنايا الصينية ديال اتاي ضروري ما تكون حاضره واجدة معنا. هنا الاخت ساره هي اللي كبت لنا اتاي تبارك الله عليها ما شاء الله. ومن بعد غنشارك معكم الكاطو اللي دارت لينا، يا سلام البنات شي حاجة اللي زوينة زوينة البنات. غنخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. زيدي غير واحد. voilà يعطيك الصحة. ايوا هنايا البنات راه نايضه نايضه نايضه، ولكن للاسف ما نقدرش نخلي لكم الصوت ديال الموسيقى كما قلت لكم. المهم البنات كنتمنى الفيديو يعجبكم، تخرجوا منه بشي استفاده، وكما قلت لكم اللي بغات اي معلومة، اللي محتاجه اي حاجة تخلي ليا commentaire، وان شاء الله نعطيها التليفون ديال البنت. المهم هنايا البنات غندوي لكم شوية على هاد الحلوة هذه اللي جات فنه فنه فنه، هاد الكاطو اللي هو صابلي ومعمر بكريمه وبفواكه اللي جات فنه فنه. كنقول شكرا للاخت ساره اللي كدير هاد الحلويات فنه، والاخرى اللي دارتها على المذاق ديال الشوكولا اللي جات بحال جينواز، وجات عامرة ب les fruits هكا secs، وداكشي اللي جات زوين زوين البنات. حتى هي راه كدير les commandes وكدير هاد الحليوات اللي كيجيو فنين، شي حاجة اللي زوينة البنات. المهم انا جبت لكم هنا des adresses اللي ان شاء الله كنتمنى تستافدوا منهم، اللي عجبوني، وحتى انا ان شاء الله تكون عندي شي مناسبة ولا شي حاجة غادي ناخذ من عندهم ان شاء الله، ونقدر هكا نشاركهم معكم. بالنسبة للاخت ساره كنقولها تبارك الله عليك وما شاء الله على الحلوة اللي كانت زوينة زوينة، مذاق اللي جا غزال، مذاق صابلي مخلط مع الفواكه، وهذا جات شي حاجة اللي زوينة زوينة بزاف. المهم البنات قبل ما يسالي الفيديو كنتمنى ديروا لي j'aime الفيديو، partage هكا باش تعمل فائدة. وهنايا البنات الفيديو ديالي كيكون سالا، كنقول لكم في امان الله وحفظه ومع السلامة.